Orthographe. L'accord dans le groupe nominal. الاتفاق في المجموعة الاسمية. J'observe et je découvre. Le train rapide arrive à la gare. القطار السريع يصل إلى المحطة. Les voyageurs pressés montent et s'installent dans des compartiments. المسافرين مزروبين montent طلعوا وكيجلسوا dans des compartiments في المقصورات في دوك البيوت اللي كاينه التران. Selon voyage هذا السفر الطويل fatigue les vacanciers كيعيي الناس اللي كيدوزو العطلة ديالهم. Les voyageurs exténués ont hâte d'arriver. المسافرين مسخسخين اللي عياهم مرة في الطريق ont hâte d'arriver ما قادنش يصبروا خصهم غير فوقاش يوصلوا. Ces lourds bagages sont sur le quai. هاد الأمتعة الثقيلة السكن الثقال راهم فوق لو كي، واحد الشبكة كيحطوا فوقها الحوايج في الكار، إما الفوق إما تحت الكار، بلاصة فين كيتحطوا السكن. Je manipule et je réfléchis. Observe la phrase A. Comment est le train? Mets le groupe de mots en couleur au pluriel. Je vois la phrase A. Le train rapide arrive à la gare. Mets le groupe de mots en couleur au pluriel. Les trains, j'angolo. Le train est rapide, les trains rapides arrivent à la gare. شنو اللي تغير؟ هنا S وهنا تزاد S وهنا le verbe conjugué في troisième personne du pluriel. Les trains arrivent بزاف ديال les trains وصلوا à la gare. Comment sont les voyageurs? Mets ce groupe de mots en couleur au singulier. Les voyageurs sont pressés. هذا نديرو العكس ديال الجملة الأولى. هادو au pluriel عرضوهم au singulier. Le voyageur pressé. شنو فقدت؟ حيدت لها اس من هنا وحيدت اس من هنا. Le voyageur pressé monte et s'installe dans le compartiment. Dans la phrase C, remplace voyage par randonnée. يعني شنو الغرض دابا اللي بغاو يديروه هو انك تعوض المذكر بالمؤنث. في الجملة الأولى عوضتي الجمع والمفرد وليتي عوضتي المفرد بالجمع وليتي عوضتي الجمع المفرد ودابا باغي تعوض المذكر بالمؤنث. Cette longue randonnée est fatigante. هاد المسارية الطويلة كتعيي. Cette longue randonnée est fatigante. الأصل ديالها شنو هو؟ Selon voyage. شوف الفرق. Selon ولات cette longue. لاحظتي بأن هنا ce ولات cette ولون زدنا لها u e حيت لا راندوني اي مؤنث وهنا كاين fatigant ولا fatigante زاد لها e. Dans la phrase E, mets ses bagages au singulier. Son lourd bagage est sur le quai. هنا شنو كانت؟ Ces lourds bagages sont sur le quai. إذا bagage حيدتها s و c ولات sont. هذا هو l'accord ديال الجروب نومينال، يعني الاتفاق ما بين le groupe nominal. Que remarques-tu quand on change le genre et le nombre du groupe nominal? شنو كتلاحظ من كنغيروا لو جونغ النوع يعني مذكر او مؤنث لو نومبر واش singulier ولا pluriel groupe nominal. Quand on change le nombre et le genre du groupe nominal, le déterminant et l'adjectif qui l'accompagne changent de genre et de nombre. يعني من كنغيروا النوع وهذا كيتبع النوع والعدد كيتبع حتى لو ديتيرمينون اللي كيسبق بحال دابا هذا لو ديتيرمينون اللي سابقا هادو ولا l'adjectif مثلا rapide, pressé, long, exténué, lourd حتى هما كيتغيروا كيتاكوردو يعني كيتبعوه كيما في العربية باعوا في تذكيره وتأنيثه وتثنيته وجمعه. Change de genre et de nombre نفس الشيء. Je retiens. Le groupe nominal se compose d'un nom noyau. Groupe nominal. مثلا هذا le train. C'est un groupe nominal. هذا هو le nom noyau يعني الأساسي.
الكلمة الأساسية، الكلمة نواة الجروب نومينال، النواة. إذا ديتيرمينون كتكون من لو نون هو الأساسي و لو ديتيرمينون المحدد. هذا الدور ديالو هو أنه كيحدد لنا واش مذكر مؤنث واش جمع واش مفرد. il peut être enrichi ممكن يكون نغنيوه باش بدا واحد ولا بزاف ديال لي زادجيكتيف ديال النعوت. مثلا نقولوا لي فيو فواياجور، مثلا ستريسي ولا بريسي، ممكن دير شحال ما بغيتي ديال لي زادجيكتيف باش توصف بهم هاد لو نون نوايو، هاد الكلمه الاساسيه ولا المحور ديال الجمله هو نون نوايو، النواه ديال الجمله. هذا ادجيكتيف النعت، هذا ديتيرمينون المحدد، هذا ان اوتر ادجيكتيف. عاود المثال انا كيبان لي ما توفقوش فيه، انا كنت انا في الناس اللي صاوبوا الكتاب ما نقولش هاد لي فيو فواياجور، لان لي فيو ما كتغيرش في المفرد وفي الجمع، فيو كتبقى باكس في الاخر. مثلا نقول لي بوتي فواياجور، لاحظ لي بوتي، وغنقول لو بوتي، لي بوتي غتسالي بتي اس، وغنقول لو بوتي فواياجور غتسالي بتي، وغنقول لا بوتيت فواياجور مثلا غتسالي بتي او. يعني نلاحظوا التغييرات على لادجيكتيف كامل. Dans un groupe nominal, مجموعة اسمية, le déterminant est du même genre et du même nombre. يعني من نفس النوع. ما يمكنش يكون le déterminant مذكر أو le nom مؤنث أو العكس. وما يمكنش يكون le nom جمع pluriel أو le déterminant في المفرد. Que le nom placé après lui. مثلا le camion, la camionnette. هذا المذكر إذا le déterminant راه مذكر. camionnette مؤنث إذا خصنا déterminant يكون مؤنث. كاميون فيها اس جمع خصنا لي تكون جمع. هنا ثاني كذلك لي كاميونات جمع ومؤنث راه خصها تكون فيها الجمع والمؤنث. لادجيكتيف ساكورد اون جونغ اي اون نومبر، حتى النعت كيتباعو منعوت او كما كنقولو بالعربي. جونغ اي نومبر، ملي كتسمع جونغ راه كنقصدو بها النوع، يعني راجل ولا امراه، يعني مذكر ولا مؤنث. لو نومبر كنقصدو بها واش مفرد واش واحد ولا جمع. الجمع الفرنسيه هو من جوج للفوق، يعني الا فات غير واحد راه كيتسمى جمع. Un voyageur pressé, masculin singulier. هذا masculin مذكر ومفرد. Les voyageurs pressés يعني جمع، تزاد لها اس، جمع مذكر masculin pluriel. Une valise lourde féminin singulier كتولي في الجمع féminin pluriel. Des valises lourdes féminin pluriel. Un nom peut être accompagné، ممكن الاسم يكون معاه un ou plusieurs adjectifs، يكون معها نعت واحد ولا بزاف ديال النعوت. une voiture rapide et confortable rouge كذا كذا كذا، ممكن دير شحال ما بغيتي. si l'adjectif accompagne إلا كان نعت accompagne plusieurs noms au singulier et sera au pluriel. مثلا نعطيكم مثال، هالمثال هنا le monsieur et la dame bien installés dans le salon. راه مابقاش واحد راه ولا جوج، لأن هاد لو monsieur et la dame بغينا نعوضهم ان برونون غنقولو il avec s. واضح؟ إذا ضروري ما هذا يكون انستالي، يكون أنهم مريحين في الصالون، يكون حتى هو الجمع، لأن ما يحكمش هذه ماشي هي جالسة وهو نايض ولا بجوجهم جالسين مرتاحين. ندوزو للأسئلة الأخرى. جو مونترين. indique le genre et le nombre de ces groupes nominaux. مثلا les trains rapides راه masculin pluriel، يعني مذكر جمع، لأن كنقولو لو تران رابيد، ما كنقولوش لا تران، كنقول لو تران، إذا ماسكولين بلوريال جمع. دي زوبرج كونفورتابل، علاش فيمينا بلوريال؟ بلوريال بعدا كتشوف فيه اس، علاش فيمينا؟ لأن كنردو المفرد كيولي اون ولا لوبرج، لا اوبرج كنحيدو ديك ا لأن دو فويال ملاقيين. اون اوبرج مؤنث. سو فواياج ميرفيeux، le voyage، un voyage إذا مذكر masculin، singulier merveilleux أنا فواياج واحد. وتا في الجمع راه كتستالي بإكس، داكشي علاش من الأفضل كون كانوا ما يختاروش هاد الأمثلة هادي اللي بحال المفرد ديالها بحال الجمع ديالها. ما فاليز بلو féminin singulier، ما فاليز، لا فاليز، une valise، ما كنقولوش لو ولا ان. complète les groupes nominaux avec un déterminant qui convient. des groupes nominaux غنكملوهم بديتيرمينون اللي كيناسبهم. الشيف غنقولو لو شيف، ما كنقولوش لا شيف، دو كي اي لا. لي زايروبور، ما كان هنا لي زايروبور لانه جمع كنديرو لي سون سيكوريزي، يعني المطارات راهم مأمنين.
هنا ممكن دير لأنها مؤنث فاليزة ممكن دير اون ولا لا ولا ما ولا n'est pas arrivé فاليزي مازال ما وصلاتش. entoure ce qui est juste اللي صحيحة عطيك جوج احتمالات اللي صحيحة دور عليها حنا مدورين عليها. les montagnes enneigées هاتي les montagnes enneigées. علاش اخترنا هادي ما اخترناش هادي؟ لأن المونطاني مؤنث كنقولو une montagne جبل مؤنث إذا كنختارو هادي اللي فيها او زايدة او. des plaines fleuries des plaines لأنها مؤنث السهول مزدهرة ولا مزهرة فيها الواد بزاف مادام مؤنث زدناها او ما كنديروش هادي كتصلح للمذكر. une autoroute embouteillée هات une راها مؤنث تبين لنا راها مؤنث إذا كنزيدوها او ماشي بحال هادي اللي كتكون في المذكر. complète chaque phrase avec les déterminants qui conviennent. نفس الشيء نكملو les estivants ont trouvé les plats superbes. les estivants هما الناس ديال الصيف اللي كيجيو في الصيف كيصيفوا جايه من l'été. les estivants ont trouvé les plats superbes لقاو شواطئ خلابه رائعه. اذا شنو نديرو لي ما نديروش لو ولا لا ولا اون. هنا ديريكتور كنعرفو بانه مذكر نديرو لو ديريكتور اي لو شيف دو كي داك المكلف الامتعه كور كيجريو دون لا غار في المحطه ديال القطار. اذا على حساب لو نون كيفاش كنعرفو واش مذكر ولا مؤنث كنديرو هاد ديتيرمينون اللي خاص به. لو فواياج اون افيون اي رابيد هنا كنعرفو بان فواياج راه مذكر اذا كنديرو لو فهمت. وما نقدروش نديرو ان فواياج اون افيون اي رابيد لان كنقصدو جميع السفر كله اللي في الطائره سريع اذا ما نقولش ان فواياج كنقصدو اذا نديروها معرفه ما نديروش نكره. remplace les mots en couleur par le nom entre parenthèses غتعوض الكلمات اللي بالالوان بهاد le nom اللي entre parenthèses. مثلا ces destinations intéressantes هنا هادي جمع كيقولك زعما ردها لي مفرد endroit ردها بمفرد. cet endroit intéressant هادي راها سو endroit ولكن ما يمكنناش نلاقيو او مع او كتجي ثقيله كنزيدوها هاد سيت بحال ان اربر سو اربر ما كنقولش سو اربر كنقولو سيت اربر واخا هو مذكر كنزيدو ديك التي وحده لان كيتلاقاو دو فويال. cet endroit intéressant ما بقاش intéressant حيدنا او اس لان مكان واحد ولانه ولا مذكر ما بقاش مؤنث لاحظتي اختي او اس او هذا ديال المؤنث اس ديال الجمع ها هو طاروا بجوج مشاو بجوج. une belle voiture دابا عرضوها باطو بغا يرد لنا هاد المؤنث يرد لنا مذكر يولي ان بو بال كتولي بو باطو. سي كومبينيزون اتخوات الكومبينيزون قلنا هي اللبسه ديال داك الغواص اتخوات يعني ضيقه عرضوها جيلي سو جيلي اتخوا هانت مذكر حيد الاو والاس ما بقاش بزاف لان سي كومبينيزون ولا جيلي واحد اذا كطير حتى الاس معاه. ces personnes courageuses إذا غيبقى بيرسون واحد cette personne لأن كنقولو une personne فهمت une personne courageuse. ملاحظة كاين اللي كيخلط بيناتهم من كنقولو ان بيرسوناج راه مذكر من كنقولو une personne راه مؤنث كاين فرق ما بين النوع ديال ان بيرسوناج و une personne. cette personne courageuse. mon journal هاد السيدة شجاعة. mon journal secret هنا ما بقاش جورنال غيولي لأن شونسون كنقولو اون شونسون ولا لا شونسون هنا تولي ما شونسون وهاد سكري ما يبقاش سكري تولي سكريت. إذا هذا هو اللي كاين في هاد الدرس نتمنى يكون فهمتوه.